السم وكنموت بالغيره وقاتلني الحسد وما رضيتش وما تسرطاتش ليا الصراحه، ما نكذبش. نزيهة شرات فيلا وانا ما عنديش، وكنصور غير في الطواليت ودايز عليا العذاب وكيدوز عليا العذاب الصراحه، تنبقى فيا الحال. شوفوا مني شي حاجة غنقول لك هاكي انتي وياها point final. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي وخواتاتي، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو على احسن الاحوال ويلقاكم بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه ان شاء الله. اش غادي نقول لكم، ما عرفتش منين غنبدا لكم هذا الموضوع، والله ما عرفت غادي ما كنبغيش الناس هما نشغلهم معايا، بلاص ما نقدموا لهم واحد المحتوى اللي زوين نبقاو نهضروا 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 في هذا. ولاني كيف ما كنقول دائما من حقي ندافع على راسي ومن حقي نهضر على راسي، ولا جبدني شي واحد من حقي نهضر. لقيتوني دابا انا كنموت بالسم وكنموت بالغيره وقاتلني الحسد وما رضيتش وما تسرطاتش ليا الصراحه، ما نكذبش عليكم. عرفتي علاش؟ حيت نزيهة شرات فيلا وانا ما عنديش، وكنصور غير في الطواليت ودايز عليا العذاب وكيدوز عليا العذاب الصراحه، تنبقى فيا الحال. علاش نزيهة تشري الفيلا وانا ما نشريهاش؟ علاش نزيهة مجوجه وانا واقيلا ما مجوجاش؟ هادشي اللي ولاو كيقولوا. المهم اي والله ينزل عليكم النعله، اي والله ينزل عليكم النعله على قد ما صبات وشحات سحات ان شاء الله. طبيعة الحال كنهضر مع دوك المنافقات اللي كيدخلوا كيكتبوا ليا بحال هاد les commentaires، désactivيت les commentaires بطبيعة الحال، لان ملي كيوصل انتقاد ماشي انتقاد كيوصل واحد شي هضره ما اش غنقول لكم. لو كان كنت باقا ما désactivيتش les commentaires غادي تقدروا تشوفوا هذاك الشيء. انا عادي ما عنديش المشكل، ولكن فين كاين المشكل هي لما طلعتش وهضرت. هذا هو المشكل، هذا هو ال plan. هاد الايام بالضبط شي حاشاكم حمارات بهاد العبارة 100% كنقول لكم وكنعاود لكم 100% جايين من عند القنيه، ماشي جايين من عند القنيه، من طرف القنيه، ما جايين من عند القنيه راهي متتبعات ضربتهم من نفس، هما من طرف يعني من عندها هي شخصيا، هذيك اللي ما نازيهاش بافعالها اللي كنقول لكم دائما. يا الحمارات اللي كتقولوا حاشا الحمار، شي الحمار اللي كنقولوا ليه حاشاك، راكم نتوما بلاتي، نتوما اكثر من نتوما اللي خصنا نقولوا حاشا وتكونوا بحال الحمار، لان الحمار كتوريه الطريق كيعقل عليها وكيعرفو وكيفهمك اش قلتي ليه. اما الحيوانات فحالكم، كنهضر على ديك الفئة اللي كتدخل تكتب بحال هاد les commentaires ديال انني انا حسدتها حيت شرات فيلا، انني انايا غير كنغير منها، انني انايا هي مجوجه، حكا واحد كاوري وهادي. طار نزل كيبقى يهودي، سمعتو؟ طار نزل كيبقى يهودي، فهمتي؟ هادي اول حاجة واخر حاجة غادي نقولها لكم في هذا الموضوع. مجوجه والده القنيه راه كتولد، الكلبة كتولد، بنادم راه كيولد. ما فهمتش، قالك حسدتيها حيت والده 5، حسدتيها حيت مجوجه بكاوري، حسدتيها حيت شرات الفيلا. واش من نيتكم؟ واقيلا نتوما كتدخلوا كتبقاو تفرجوا فيها، كتبقاو تحسروا ويضركم قلبكم، كيسحاب لكم راسكم راه كاع الناس بحالكم. ها اللي كتقول لي كتصوري في طواليط، ها اللي جالسة كتقول لي متي بالسم من جهتها، ها اللي قال لك انا راه ما كنعايرش في العروبية، الناس ديال العروبية راه كنعاير بنادم اللي عروبي هنا مكلخ. انتقدتها انا، هضرت عليها في فيديو شحال هادي وقلت في هذاك الشيء اللي كاين، ولي حد الان باقا نقول في هذاك الشيء اللي كاين. هذيك السيدة راه هضرت فيها وساليت. غير الحشرات في حالكم اللي كترسلكم هي هما اللي باقيين كيهضروا، فهمتوا؟ اما انا راكم بغيت نبقى زعما غادي بغيت نطلع على ظهرها كما كتقولوا نتوما، وكون راني كندير فيديو ورا فيديو، فيديو ورا فيديو، فيديو ورا فيديو، ونبقى نهضر عليها. انا نتوما اللي كتخليوني نبقى نهضر عليها. فهمتوا؟ الا كانت عزيزه عليك هاد النزيهه، دخلي اختي كتبي لي commentaire، من حقك قولي لي لا حشومه، كما كاينين بزاف الناس قال لي اختي حشومه ما دويش عليها، عزيز عليهم دبر راسهم، ياك؟ باش تدخلي تقولي حسدتيها، انا راه ما نحسدك لا انتي لا هي، ولا اللي انت كنتي كتحسديها قولي الله يعطاها يعطيك، وانا ما كيبانش شي حاجة علاش غنحسدها، لانني قلتها لكم. هادوك اللي كيكتبوا وحده مسكينه بعدا، باش نقول لكم واحد الوحدة مسكينه ما عياتش مشارجي واحد 10 دراهم ديال ال connexion، بقى انا خليتها مسكينه كتهضر وما كنجاوبش، وهي بقى عرفتها من عند من، وعرفتها من طرفها، وعرفتها هي اللي كترسل، حيت هي هذه هي طريقتها. داخلين عندي في les commentaires حكا والله حتى خوت نزيهة غيجيو وغيديروا لك وغيفعلوا لك، ياك ما كاينه السيبه في البلاد؟ حكا نتيا عايشه في المغرب ولا ما قلتيش عاش الملك غيطرى لك وغيطرى ليك، نديوك ويديروا لك ويفعلوا لك ويتركوا ليك، نصيفطوا لك اللي يديروا ليك، نديروا لك ونفعلوا ليك نتيا وهذاك راجلك. اش نتوما، واش نتوما اش كتخربقوا؟ واش نتوما كدوخوا؟ وانتوما من غنخاف ومن غنغير؟ غير قولوا لي، واش وحده هايطوكيه تاع الخلا بصالح العبارة مشات لفرنسا تزوجات بيهودي باركه وكتفرخ كتفرخ كتفرخ باش فرنسا تخلصها، انا غنجي نغير منها؟ علاش غنغير منها؟ شي حاجه وريها ليا، شي حاجة وريني، شي وحده نيت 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 اللي يقول لي غنغير منه، وانا ما كنغيرش، باش نزيدك هادي في بالك. هادشي علاش؟ حيت انا واحد الانسانة قنوعه وعشت في الخير وكبرت في الخير. وهذيك اللي قالت لي كتصوري في طواليت، ما غنجاوبكش، راه جاوبوك الناس، راك شفتي الكومونتيرات، راه جاوبوك، كتبتيها وكتبتيها وكتبتيها ومشيتي دخلتي، ما غنجاوبكش لانني انا ماشي في طواليت باش غنجاوب طواليت في حالك. هادشي اللي غادي نقول لك، هذا هو الرد الوحيد اللي غيكون عندي ليكم. اما الحاجة اللي كثرت عليا ديال راه نزيهة دارت، راه نزيهة راه فعلت، راه حكا راه شرات، راه وانا مالي؟ واش انا سمعتوني نهار اللي هضرت عليها في فيديو قلت لكم حكا نزيهة راه كتشري وهادي وعندها وفلوس اليوتيوب؟ دا انا ما جبتش هادشي، انا انتقدتها في واحد الوقت على قبل ان هي ما كتقبلش الانسان اللي كينتقدها، واللي انتقدها كتطلع يا اما كدير ليه حمله ديال ال signal، يا اما كتصيفط ليه اللي كتخلع به ديك خوتها ديك، الله اعلم واش هاد خوتها بصح ولا ماشي خوتها بصح، واش ما عرفت، الله اعلم، هذاك الشيء بيناتهم، انا ماشي شغلي. انا انتقدتها سالينا، دابا نتوما كتبغيو تشعلوا العافيه. اما هي الكلام ديالي اللي قلته في هذاك الوقت راه باقي لحد الان ما تغيرش، ما غيرتش القرار ديالي وقلت لك لا حكا راه ديك السيدة راه صافي، point final. علاش غدو نتوما تنقزوا؟ راه كاينين شي وحدين وحق الله العلي العظيم الا كون كانوا كيتباعوا في pharmacie شي قويلبات ديال الفهم كون درناهم اليوم باش الله يفهم. وسمحوا لي على هذه الكلمة الصراحه، لان ملي كندخل وكنلقى فحال هاد les commentaires باش نكونوا واضحين، انا تدخلي وتكتبي لي commentaire وتقولي اختي حشومه عليك درتي، كاين الناس اللي قالوا عادي، ولكن باش تدخلي تبقاي تقولي حسدتيها وتبقاو تكرروا فيها وتكرروا فيها وتكرروا فيها وتكرروا فيها، راه غادي يشوفوا مني شي حاجه، غنقول لك هاكي هادشي وياها، point final صافي. سمحوا لي الناس اللي غادي يشوفوا عزيز عليهم خوله ولا اول مرة كيشوفوني وما عارفينيش علاش كنهضر، دخلوا باش تعرفوا، باش تفهموا علاش وصلت انا لهذا الشيء. دخلوا تشوفوا الفيديو ديال المقلب، تحت منه في les commentaires كاتبين لي راه خليت داك الشيء اللي كاتبين، ولكن الفيديو اللي دويت فيه على نزيهة ديالهم رانا désactivيت فيه باش ما نخليش لها هي مسكينه فين تكتب، لان هذيك هي كدير حسابات وهمية وكتكتب وكتصيفط اللي يكتب وكتخربق وصافي. هذا ما كان انسانه هنا باش هضرت عليها شغلي هذاك، كتبتوا لي كتبوا باحترام، لا ماشي حتى باحترام، كتبي داكشي اللي كيدخل logique، كتبي شي حاجة هضرت عليها انا. اما باش تقولي حسدتها، انا راه ما قلت لك وحكا عندها الطوموبيلات وحكا وكدير علينا، ما جبتش هادشي وما هضرتش عليه. ويلي وحده راه ضحكاتني قالت لك حكا حسدتيها على قبل الاولاد، ويلا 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 ويلا، انا راه كرشي باقا عامرة غا ولاد، باقا لحد الان، ماشي غير نولد نولد ونولد ونولد ونولد، ولكن راه المهم الفاهم يفهم والقارئ راه كيتهجى. نتمنى ال message ديالي يوصل لكم، ونتمنى اخر مرة ندير فحال هاد الفيديوهات، لان نحن غاديين راه قلتها، حنا كنتمو غاديين كنشدو واحد الطريق، كنتبقاو غاديين مع الناس اللي عزيزه عليهم وعزاز علينا، ولكن كاينين شي حيوانات ضروري مرة مرة قالك قافله تسير والكلاب تنبح، لا خصك مرة مرة تهبط من القافلة تسلخ بهم هذوك الكلاب عاد تطلع. هذا ما كان. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ما عرفتش واش غيعجبكم ولا ما يعجبكمش. تهلاو ليا في راسكم، والحشرات دخلوا سوق راسكم بزاف بزاف، دخلوا سوق راسكم، يا دوك الحشرات يا داك الجنس اليهودي، دخلوا سوق راسكم. ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو قادم احسن من هذا. يا ربي بعدوا منا بحال هاد القوم الظالمين يا ربي.